كل عام وانت بألف خير يا أحلى وردة. شكرا حبيبي. كل عام وانت بألف خير يلي خطفتيني. هسه الا تجيب طاري الخطف بالنص. لا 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 لا، لا، مو هذا الخطف، أنا أقصد خطف يعني خطفتي قلبي، خطفتي مشاعري، خطفتي عيوني، هذا الخطف أقصده. اليوم ماكو خطف، ماكو فدية، ماكو والله خطفناه راح نجيبه ما أعرف إيش، تطون 4 دفاتر عمو لا لا لا، هذا انتهى انتهى انتهى، أبد أبد. اليوم إلك وبس. لعد هذا المن خاطفه؟ هذا خاطفه مو على مود الفدية، لا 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 يعني مو شنو؟ هذا مغني مشهور، خطفته والفدية مالته يغني بعيد ميلاده. صدق؟ طبعاً. يعني هذا مطرب؟ مطرب، وانا لو بيدي إيه؟ ما اجيب هذا، لا لا لا. المن؟ لو بيدي اخطف لك كاظم الساهر. اي لعد ليش ما خطفته؟ ما يجي العراق كان خطفته. لو حرامات. بيدي اخطف لك ماجد المهندس. اي ليش لعد؟ اجى بخليجي واحتمال بعد ما يجي. لو بيدي صدق. اخطف، لو بيدي اخطف لك رحمه رياض. ليش؟ بس انا ما اخطف رحمه رياض. ليش ما تخطفها؟ لان ما ازعل وحده اسمها رحمه. واني هم إيه؟ ما اقبل يزعل اليكس. ما دام ما تقبلين زعل اليكس، لا تخلي رحمه واليكس يحتفلون بعيد ميلاد رحمه. خلينا نسمع المطرب. يلا، هو هسه مبين منه بس كرشه، ان شاء الله اذا وصلنا راح تبين ملامحه. هي اكيد راح اعرفه اني. طبعا. يلا قوم. تا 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 تا. شنو هذا؟ هذا مغني؟ اي شنو ما مبين من لحيته؟ بس انا ما اعرفه ولا شايفته. شو ما تعرفينه؟ هذا مشهور مشهور كلش مشهور، بس يعني هو لا، بس هم صح، هم الظاهر هم كلهم متشابهين، يعني هو عنده 7 مليون على انستغرام يمكن. ها وشي يغني؟ ما ادري ايش مدريني، بس يعني لحظه هم طبعا هم كلهم يتشابهون ونفس الشكل ونفس الصوت. هذا ساعة اقول لك شنو اسمه؟ ليش اسأله على اسمه دا تعرفه؟ هو يمكن من اسمه يمكن نعرف الاغاني مالته. يا عيني تسألني على اسمي؟ إيه؟ ما تعرفني. شنو اسمه؟ نور الحنين. ها نور الحنين. ولا سامعه بيه. صح، اللي يسمون الحنين يمكن بيوم 27 نفر يعني. زين يابا هسه مو مهم اسمك، حبيبي غني لنا اغنيه فرحيه، زوجتي اليوم عيد ميلادها. عيد ميلادها. اي غني لي غني لي خل اسمع. يلا. في اعياد الميلاد انا اغني اغاني فرحيه. فرحيه جيبه. يعني مثل اغنيه اي. ليش احبك ليش؟ جاي منين؟ لا. شنو؟ مو مستحيل. انت اللي تغني ليش احبك ليش؟ لا مستحيل، ما دا اصدق. تخبل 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 الاغنيه. طلعتي تعرفينه؟ اي اي اعرفه. اسمع اسمع خلي يغنيها. هاي ظاهر يمكن تدخلون فلاتر على شكولكم فما تعرفكم، لكن نعرفكم من الاغنيه. يلا. واحنا شنو علاقه بشكلك؟ لنا علاقه باغنيتك. وليش احبك ليش؟ ليش احبك ليش؟ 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 ليش احبك ليش؟ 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 ليش احبك؟ ايه مو ليش؟ ايه ايه ايش هالصوت؟ ليش هاللعبان النفس ليش؟ شنو لعبان النفس؟ وهذا غنى؟ شنو هذا غنى؟ مو قلت لي احب هاي الاغنيه و24 ساعه اسمعها. مو هيجي. لا شلون طلع صوتك حلو؟ شلون صحيح بالله؟ مثل ما قالت احنا بالمونتاج خلوهم فلاتر فيطلع الصوت حلو يعني. الله يخليك عيد ميلاد زوجتي يعني، وانا ولا يهمك ولا يهمك، اليوم عيد ميلادك تصير احلى عيد ميلاد بالدنيا. إيه، إيه. يلا عوفك من ليش احبك ليش، غني لنا اغنيه ثانيه بس تكون هم فرحيه وترقص وكذا وعيد ميلاد والدنيا تنقلب. يلا. يلا. واللي يحكي ويانا راح نشيله بعبوه، واللي يحكي ويانا راح نشيله بعبوه، واللي يحكي ويانا راح عود اسكت. الشرطه لا تجي. شنو عبوه؟ شنو عبوه؟ هاي اغنيه، هاي اغنيه بيها عبوه؟ ايش مدريني؟ يعني اكو منطق هالشكل، وينك اغنيه بيها عبوه؟ اي اي عادي عادي، الناس تطلبها وتحبها. اغنيه ايش هاي؟ صدق كذب عبوه؟ لا لا لا، عيد ميلاد عيد ميلاد، انسى الحفلات هاي انساها، الله يخليك عيد ميلاد ومحترم بوكر عصابه محترم، الله يخليك. ماشي ماشي. شنو عبوه؟ غني اغنيه غيرها. راح اغني لكم عبوة. اغنيه ثانيه هم كلها تطلبها. يلا. نسمع. إيه. لا هاي الثانيه متفائل بيها. يلا. يلا. الاغنيه تقول ايه. والله انقص راسه نخلي دمه بطوله، والله انقص راسه خلي شنو؟ اقول لك شنو دمه بطوله يا معود؟ هذا ايش دا يغني؟ لا وانتبهي، يقص راسه بالبدايه والنوب يخلي دمه بطوله، مع العلم انه هاي اغنيه، شنو؟ اغنيه. اغنيه يا ناس. أغنية. هو الغناء ليش صار؟ ليش بيه هاي السوالف؟ هاي الاغاني بعد لا تغنيها، فهمت؟ شنو يا يسمعها؟ يا يسمع هاي الاغاني. عافية اريد اغنية حلوة رومانسية، ما يصير هالشكل. غني اغنيه رومانسيه وبطل هاي الاغاني، يمكن حتى ما جايبه 1000 مشاهده باليوتيوب، حتى 1000 مشاهده ما جايبات يمكن. هاي كل وحده من عندهم جايبه 130 مليون على اليوتيوب. 130 مليون على ولكم تامر حسني ما يجيب 130 مليون، اقول رحمه. سالم علي، اريد اغنية اريد اغنية اريد اغنية. رحمتي ولا يهمك. لحظه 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 لحظه، شنو قلت لها؟ رحمه. رحمه؟ وانا اسمي الكسندر. والله يعني اكون ممنون لكم اذا تتوسطوا لي بدبي، بالدوحه، اروح هناك. وانت وعبواتك رايح دبي شو تسوي عمي؟ يطردونك من المطار يطردونك. يلا غني اغنية فرحيه، عيد ميلاد. اغنية العيد ميلادي، اغنيه. هسه خلينا نعرف من ذوقه، نغني الاغنية اللي الكل متفق عليها. يلا. Happy birthday to you. احسن شيء. يلا. يلا. وين؟ ومن الاستاذ نور شو اسمك؟ حنين. نور الحنين. يلا. راح يغني ليش يلا. Happy birthday to you، ها ها، happy birthday to you، ها، happy birthday to you. لا مستحيل، يعني معقولة؟ بطلوا هذا، بطلوا الغناء هذا، شو تسوون انتم؟ ليش هيك خرب عيد ميلادي؟ خرب عيد ميلادي، خرب. ولا يهمك. وليش؟ هسه اطرده واخطف لك واحد احسن منه. لحظة لحظه، هي هي هي، ولك احسن من عندي. اسكت. ها، birthday to رحمة، happy birthday to you. من هذول؟ ما تذكريهم؟ لا. هذول خطفناهم، جايين يحتفلون بعيد ميلادك لان يتذكرونه. يا لحظة لحظة لحظه، دول اللي خطفتوهم؟ اي. وجايين يعايدونها؟ طبعا، على مود تعرف الانسان اللي مهتم بشغله وعنده ضمير ويهتم بشغله الناس كلها تحبه. زين، ما تدفعون الفديه؟ يعني اكو واحد دفع الفدية لو شنو؟ ما لا لا لا، اطلع برا اطلع برا اطلع بدون فدية، كل شيء دفعت بلا راح نطردك منها. لحظة. ولا اريد تغنينا اي اغنية من اغانيك التعبانه. لحظة لحظه، لا، هو وين اطلع؟ وين اطلع؟ اعطوني هذا شو اسمه. شنو؟ ما اعطيكم شيء. يلا برا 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 برا، ولا تغني اي اغنية رجاء، لا تغني اي اغنيه، يلا اطلع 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 اطلع. اغنية واحدة بس. يلا يا يجوز الامل بهاي الاغنيه، يلا يلا. والله انقص راسه خلي دمه بطوله، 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 والله انقص راسه. الكيك الكيك نصه الي. الكيك؟ الكيك الكيك نصه الي. ها okay، اقول لك خلينا نطلع ويحتفلون وياه، ذوق المستمع صاير عالي.